ملابس العيد، وأنا خالد جايبني سياحة في محلات الإكسسوارات وأغراض البيت. بس والله حلو المحل، يعني جيته قبل فترة، جيته قبل فترة مع خالد، بس كان كتير مزدحم، كأنه كان يومها كتير عامل عروض وما عرفتش أشوفه. اليوم هدوء لأنه النسوان مش فاضيين بيشتروا أواعي العيد. يلا كل سنة وانتم سالمين، إن شاء الله بنعاد عليكم بالصحة والعافية. بس أنا أكيد مش جاية كتير أتسوق، سجادات للحمام بس. من هون. وين راح؟ لقطك. بقولهم، أنا بقولهم الناس أو النسوان في محلات ملابس العيد، خالد جايبني على محل مختلف. سنة. أيوة خالد، أنا بدور على أي محل فاضي فيش فيه ناس. صح؟ فيش فيه زحمة، حتى لو كان مطعم. الله يسعدك. مطعم؟ ما أخذتنيش على مطعم، ما أخذتنيش على مطعم. لو كان، لو كان. okay ماشي. أنا شفت إنه في عندك شوية نواقص في البيت. والله كان بدي أرضيات للحمام. وبصفتي رجل عندي ذكاء عاطفي بار جدا في زوجتك. نعم صحيح. وفجبت على مكان بس تتفرجي. بتجيبي أرضيات جبت الأرضيات للحمام. الله يكرمك. يلا خلينا نطلع نشوف ايش في فوق. اليوم محلى طلعت الدرج هيك. شوف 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 شوف. هي في أوابير زريعة كمان حلوة. حرام ما عندي، مسكينة أنا. يلا شوف الأشياء النعومة. بس تفتحي مكتب إن شاء الله. هذا للمكاتب، مكتب سفريات بس. وهنا لل PlayStation، لل gaming. دخيلك. عندهم كرسي. ايه جنى عندها اياه. يعني ايه، تعال نشوف هناك في مخدات. هذا القسم ما بلزمك. لا هذا القسم لا، دخيلك. رياضة. لا والله بدي اشوف لي اذا في مخدة طرية عشان الرقبة، بصراحة اريح للنوم. يي هون مكتوب outlet هذا. يا يعني ممكن نلاقي الاشياء باسعار رمزية ترى، او مش رمزية يعني اسعار مخفضة. يلا هلا بعد ما دفعتيه دفعتيه هلا بدور على الاسعار المخفضة. الله يسامحك. الاسعار مش مخفضة. لا لا لا. تفضلي. شوفوا انا اخذت ابو الغالي خالد ولا ابو الرخيص؟ لا ابو الرخيص. شفت؟ امرأة موفرة. ايش هدول؟ يعني طابات تنس ارضي. يمدي بدي لي سند هدول. لو يشوفهم سند العابي. اشوف. لا والله جبتهم بصراحة طرايا هدول. okay. من احلى الرقبة. يلا. وسعرهم رخيص. مزبوط، لانك انت بعد شهرين حتقولي لي شوف. لا هو اصلا في صحيا كل فترة لازم تبدل المخدات. كل فترة، كل سنة، بس مش كل شهرين ثلاثة. كل 6 شهور، مش كل سنة خالد. 6 شهور منها رخيصة. ويسمع جيبي درزن من هلا، لانه يمكن ما يكون عليها عرض. الله يسامحك. ماشي يا خالد. يلا. ما اخذتك تشتري اواعي العيد، موفرة عليك السنة اواعي العيد انا. نفس الاواعي اللي بيروحوا على الوجه الثاني. عندي انا عندي، ما بس هي جنى. الجاكيت اعملي كذا، عرفتي؟ ما عليك، انا امرأة مدبرة. استنى شوي بس الإضاءة حلوة هون للتصوير. اصور. لا مش تصوري انا وياك، استنى تعال هيك عشان الإضاءة. هيك هيك هيك. حلوة صح؟ والله مو حلوة طالعة. انت دفعتي لي. انا دفعت ها. بس الاشياء الثانية لا حرام كبيرة انا تورطت فيها. والله حرام. بعدين بقول لكم انا شو قاعدة بعمل بالبيت. خلص. نعم. سر سر. هي مدبرة ومدمرة في نفس الوقت. لا هلا بتطلع علي سمعة والله، دير بالك. هلا هلا ترقبوا ترقبوا. This car please, this car. يا حرام واقف بستنى فينا. تعال تعال على السيارة حرام. يلا. ترقبوا ايش؟ ترقبوا الشيء اللي انا عم بعمل فيه، اورجيكم اياه ان شاء الله بالبيت باذن الله. Sorry، okay. بسم الله ما شاء الله. لما اوصل البيت والاقي خالته منواف الدعيش بعتالي سميت الله، ومعاه هاي اللبنة العجيبة. طبعا هذا ال order بعتت لي اياه خالته ام نواف مرة قبل هيك، كتير حبيته. يسلموا ايديك يا خالته، تقولي قاعدة بقلبي وعارفة ايش اللي بنفسي. الله يجزيك الخير، خطير.